ماشي عندي. ها؟ باغي الشوفرير هو طيب بغا يدير الفرع بزاف. اسمعي شوفية اسمعي شوفية. حرك رجليك حرك رجليك. يلا عبد الله يلا. عبد الله
سير سير تلخر تلخر. يلا دير. سمع واخا تجي واخا تجي من هنا قرب ليا نشدك. صافي عاود واحدة أخرى شوف نقز اجي عندي هنا باش انا نصورك هنا. ارتاح مع نفسك. قول اطلع لفوق شويه هكذاك مرتاح. وكب على راسك الماء، كب على كرشك الماء. مزيان. ما عندك ما تعاودهاش.